يوم جديد نلتقي فيه مع معلومة جديدة أيضا خاصة بتنسيق الرقم. في كثير من الأحيان لدينا رقم معين نريد أن يكون له الكود الدولي لنفرض، أو رموز معينة كباركود، أو رقم موبايل. فإذا هذه الدالة البسيطة وهذا التنسيق البسيط هو الذي يحل الموضوع. أننا إذا كتبنا الرقم في العمود A وعاودنا وكتبنا الدالة في عمود B التي هي مرتبطة مع عمود A نحصل على ما نريده. لنأخذ الملف التجريبي نلاحظ أننا هنا سجلنا. إذا تم اختصار الصفر نلاحظ أننا حصلنا على الصفر واحد. الدالة بسيطة جدا. أرجو أن تكونوا قد استفدتم من هذه الميزة. أحببت أن يكون لها درس خاص لعملية البحث عن المستقبل ضمن قوائم التشغيل التي تتحدث عن الدالات وعن التنسيقات وعن الأرقام إذا كان يوجد بقائمة التشغيل تصنيف خاص على الأرقام. شكرا لمتابعتكم. نلتقي غدا إن شاء الله.